قبائل تسكن بشبه الجزيرة، جزيرة تبهر عريضة كبيرة، والكل منهم له منازل وديلة، من ساحر الأحمر اللي ساحل عمان، منهم عتيبة نعم الله عتيبة، قبيلة بين القبائل عريبة، أمجادهم تعرف ولا هي غريبة، ليحل طار المجد يطرون عتبان، ومنهم بين الحارث هل المذهب الزيد، كسابة القالة على العسر والليد، تاريخهم معروف ما هم غبيين، والنعم يا ابن الحارث طيور حوران، ومنهم سبيع ونعم بسبيع دايم، تاريخهم يشهد لهم فلق دايم، نقول حق ولا نحب الظلايم، يستاهلون المدح والنعم سبعان، وغامد ونعم بغامد أهل الشكالة، قيف شجيع كاملات خصالة، الطيب فيهم والكرم والبسالة، إلا وفي وقت المحاضير شجعان، وقحطان ساسلصل نعم القبيلة، أفعالهم من غيرهم مستحيلة، فالطيب عدة وكل عيطة طويلة، والنعم والله يا صناديد قحطان، والنعم بالأشراف نصل الصحابة، الدين فيهم مصخة واللبابة، والعرف والمعروف شدة وركابة، والنصح والإرشاد عن كل عصيان، وأولاد واي النعم والله قبيلة، أهل الفعايل والعموق الأصيلة، منهم ملوك يكسبون النفيلة، اسمع نزا في قمة المجد عنوان، وشمر لي عدة فعول النحايا، والنعم الله يا رجال الطناي، حماية القالة سهوم المنايا، نقوله في حقهم سر وإعلان، والنعم للعجمان ما فيه معروف، قول وفعل ما تنفع نقاط وحروف، مجد تعلك انه سهيل مشوف، دليلنا في مدحهم فعل ركان، ومطير حمران النواظر هل الجود، تاريخهم من قبل واضح ومعدود، مجد مثبته براهين وشهود، ما ينجحد مجد وهاليه مطران، ونعم بحرب اليطرة طار الأمداح، أهل المواقف كل ما صاح صياح، حريبهم بالنوم ما هو بيرتاح، من ضيمهم ما يمرح الليل سهران، وسليمة المجد مسجل بالأسطار، ذربين أهل قاله وبالعرف شعار، وظن هرج الصدق ما يقبل انكار، اخذ الادب والعرف من روس سلمان، وجمع الدواسر ما بهم قول قايل، دوسر جمل يشتال كل الثقايل، باسمه تسمى والفعايل دلايل، غدران موت ما تحلى بغدران، وبني تميم اللي فخرهم مقيمي، ودليلنا قول بنصقيه التميمي، يدري بهم من كان قلبه فهيمي، اخبارهم شاعت الحضر وبدوان، وايضا بني خالد عذاب العنيدي، جو من سلالة خالد ابن الوليدي، قول محقق ما نقول السريدي، نقرا ونبحث لين ندري بمكان، وزهران جن الحرب يوم الحرايب، اللي طعنهم يودع الدم رايب، هبت لهم من كل طيب هبايب، والنعم والله يا ريجي الزهران، وعسير عسرين على كل طماع، سباع تعشى سباع الاقذال بسباع، السيف بيديهم مخلد ومطواع، ورماه ليرد النظر لام نيشان، وشهران مشهورين والجد شاهر، الكل منهم في المهمات ماهر، طيب اللي عده وهل الطيب ظاهر، معروف ما يطويه بعد ونسيان، وبالقرن قرن الموت شرابة الدم، حريبهم يسقونها الصبر والسم، لروسهم شيمة وعادات ولزم، ما ينحصي تعريفهم عبر قيفان، وايضا بني مالك ذكرنا فخرهم، الطيب طوع دينهم ما عسرهم، اليماجة ما جا البحر من بحرهم، بحر يكز الموج من غير جيلان، والنعم بالاحمر على كل حالي، في كل صعبات اللوازم رجالي، شوامخ ما هم بجرف هيالي، كسبان يا حايز على المدح كسبان، وشمران اللي يشمر عن الساعد الثوب، حريبهم يقفي مذلل ومرعوب، كم كدروا يوم الكدر كل مشروب، يهللوا فما حد جحد فعل شمران، والنعم بالاسمر اللي يحل طاري، شمعة فخرهم ما ذرتها الذواري، يروون صفحات القنا والشباري، ويوردون السيف لصار عطشان، وصبيان يا مهل العموق العريقة، ستر الضعن يوم الايادي طليقة، ما تختفي عن عين عاقل حقيقة، يام الحرايب يوم سوقات الاضعان، والنعم والله في رجال الشرارات، الطيب له فيهم مواري ومارات، أهل المراجل يوم الأيام عسرات، الكل منهم يجلب الروح قربان، وأيضا بني هاجر كفوف الأسودي، يثبت لهم في كل عليا وجودي، قول عليها الفعل الأبيض شهودي، والصدق قايد للمعاني وقبطان، ونذكر بلي بلوى على كل عاصي،
لاجى نهارا فيه شيب النواصي رجالهم ينطح خشوم الرصاص اللي يطار ستر الوجه عند عجل عيان وايضا جهينه عزوة باسمهم باس نطاحة الغارة على قبة الافراس امجادهم من يوم خلقوا على اساس بيت جويد من خلع فيه بيبا وايضا سهول لهم مواقف وتشجيع يطوعون الضد لازام تطويع ويقال عنهم انهم حلف الاسبيع ذولا وذولا نعم وفينا الافنان وايضا الضفير اهل الظفر والمدايح يوم الثميدي مثل وبل الروايح رجال ما فيهم مغموز وقدايح منهم زبون اهل المقاصير نومان وسفيان من قبل النبوة لهم بيت صحيح لازل بكلامي ولا خطيت قريت في كتبة تواريخ ووحيت سفيان سلسلة العريب بن سفيان وطويرق اهل الشيمة المستديمة واهل الوفا واهل اليدين الكريمة للجار عز وللمعادي هزيمة اقولها ماني براعي تلوان وهذيلها الغيرة ومذهب وجيرة ميزاتهم من غير هذا كثيرة واللي يقدح للحرب قادح ذخيرة تلقى مقاديم الرياجيل هذلان وقريش مجد قريش كل درابة قوم الرسول وقوم بعض الصحابة ومجد تعد الهاشمي وش نبابه اللي من قلوب البشر زال الأدراء وثقيف ما يحتاج نذكر بخرهم ما دام ابن يوسف على طول منهم يكفيهم الحجاج مجد شهرهم بالكتب والتاريخ في كل ديوان وبني رشيد من القبائل يعدون اللي اجت مجالات المواقف يبدون يبنون بنيان الفخر ما يهدون واللي نقدهم ما معه علم بخصان ونذكر بني مره ونعمال مره للجار عز وللمعادي مضره واليوم في نعمه وسره وقره بين الثلاث اللي خذتهم بالاحصان واكل بهل الطالات واهل النواميس مسيسين بدوحة المجد تسييس كلامنا ما به مجال وتلبيس والقول لسلم الغوى والخطا زان والمعذرة يا واسعين المعرفة ان غاب عن تفكيري يحدم معرفة للشعر تصريف وللهرج صرفة ولا انتجاز الناس الا بغفران للشعر تصريف وللهرج صرفة ولا انتجاز الناس الا بغفران قصيدة الشاعر فيصل الرياحي الغاج الراح وادي السعيد.